انا وان بلدي حلوه كده وان انا يعني بفرج الناس على بلدي يعني. مهرجان يتحب الروح حلوه قوي، ما اعرفش ليه حاسه ان المهرجان بتاعي هو مش بتاعي، مش بشتغل فيه بس بحبه فعلا راقي قوي، وانه بيدعم السينما العربيه والمصريه. هقول ايه الا زي بجد يعني مبسوطه ببشرى جدا، ولما شفتها قلبي دق تلت دقات. روح كل الناس لمهرجان الجونه عامه، تحس ان كله ماشي هيز شاينينج. سنه ورا سنه المهرجان ده هيبقى من اهم المهرجانات. هي خطوه بتبين قد ايه الجونه عندهم كده جراءه، ودي رساله من المصريين لما بيحطوا حاجه في دماغهم ويبقوا عايزين ينزلوا حاجه كويسه بيعرفوا ينزلوا.